السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة أسرع الوصفات. وصفتي اليوم من الوصفات التي أعتمدها أنا شخصيا، وصفة مجربة وناجحة إن شاء الله لعلاج السعال والسعال المزمن. أيضا تعالج التهاب الحلق والتهاب اللوزتين. يعني هذه الوصفة مجربة إن شاء الله ومضمونة 100%. فقط يجب استعمالها مع بداية ظهور السعال. مكونات هذه الوصفة سهلة وبسيطة جدا، وأيضا طريقة عملها تتبعوا الفيديو حتى تحصلوا على النتائج المطلوبة. قبل ما أبدأ في طريقة عمل وتحضير هذه الوصفة، أتمنى منكم أحبائي لايك وشير للفيديو لكي يستفيد أكبر عدد من الناس، لأنه هذه الوصفة طلبها مني الكثير من الإخوة والأخوات. أيضا أتمنى من الذين أول مرة يزوروا قناتي يشتركوا فيها ويفعلوا الجرس، وسأحاول دائما إفادتكم بأنجح الوصفات. أيضا أنتظر آراءكم وتعليقاتكم. بالنسبة لهذه الوصفة سنحتاج إلى حبة ليمون تكون متوسط الحجم أو كبيرة، الأحسن تكون كبيرة. إذا كانت حبة ليمون صغيرة نحتاج إلى 2 أو 3 حبات من الليمون. نقوم بغسلها وتنظيفها جيدا، ثم نقوم بتقطيعها بقشورها إلى شرائح بهذا الشكل في إناء أستطيع وضعه على النار. نقطعها بهذا الشكل، ونحتاج أيضا إلى تقريبا مقدار كوب أو كوب غير مملوء من الماء نضيفه على هذه الشرائح. ونحتاج إلى مكون آخر وهو السكر مع معذرة هذا الشكل. نحتاج إلى إضافة تقريبا مقدار 3 ملاعق كبيرة من السكر، 3 ملاعق أكل كبيرة. نخلط جيدا، ثم نضع هذا الخليط على النار حتى يغلي. نتركه يغلي حتى يتبخر تقريبا نصف كمية الماء، يعني نتركه يغلي تقريبا من 20 دقيقة إلى نصف ساعة حتى يتبخر نصف الماء ويصير الماء عندنا ثقيل. يعني الماء الذي يكون في، نحاول أني لما يكون يغلي حاول أني أستخرج عصارة الليمون بهذا الشكل من جميع قطع الليمون، حاول أن نستخرجها جيدا. قلت نتركها تغلي حتى يصير القوام ثقيل مثل السيغو، هذا الشكل، يعني تقريبا يتبخر نصف كمية الماء أو أكثر من النصف. المهم يصير قوامه ثقيل. بالنسبة لطريقة الاستعمال، نترك هذا الماء أو السيغو يبرد تماما، ونعطيه مقدار ملعقة أكل كبيرة للطفل الصغير أو للأشخاص الكبار. من الأحسن في الليل قبل النوم، ويكون آخر شيء يتناوله هذا الشخص المريض أو المصاب في الليل. أيضا في الصباح على الريق، عندما ننهض في الصباح مباشرة نأخذ مقدار ملعقة كبيرة، وممكن أيضا نستعمله 2 إلى 3 مرات في اليوم. يعني مفعولها عظيم جدا ورائع جدا. أعتمدها أنا شخصيا ونتائجها يعني سريعة إن شاء الله. هذه هي الوصفة. أتمنى أني أكون قد أفدتكم ولو بقليل. شكرا لكم على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.